أهلا بيكم مع فيلم جديد. بيبدأ فيلمنا في مدينة بور أوبرانس، وبنشوف الفوتوغرافر فيكتور فيلدينج بيتصور وهو في أجازة مع مراته الحامل سورين، اللي بعد كده بتقابل واحدة ست بتمارس السحر الأسود أو الفودو، وده عشان تعمل طقوس معينة وتحل البركة على الطفل اللي جوه بطنها. بعد كده بترجع لفيكتور وبتقوله إنه ممكن يروح لممارسة عمله في التصوير، وإنها هترجع للفندق لأنها تعبانة. ولما بتدخل للغرفة بتتفاجئ بشعور غريب، وفجأة بتكتشف إن في زلزال، وبتحاول بسرعة إنها تخرج مع باقي الناس من الفندق. أما فيكتور فبيجري بسرعة في اتجاهها، ولما بيدخل الفندق بيكتشف إنها تحت الأنقاض، وإنها تعرضت للأذى بشكل كان فيه خطورة على حياتها. ولما بيوصل المستشفى بيقول الدكتور اللي كان بيحاول إنقاذها إن المحاولات اللي ممكن يعملوها عشان تفضل عايشة ممكن تكون سبب في موت الجنين، وإنهم دلوقتي قدامهم اختيارين أصعب من بعض. وبعد مرور 13 سنة بنشوف فيكتور دلوقتي اللي بيسكن في جورجيا مع بنته أنجيلا، واللي كانت محتفظة بصور والدتها اللي ماتت. وقبل ما تمشي وتروح لمدرستها بتطلب الإذن من أبوها عشان تزور صاحبتها كاترين بعد المدرسة. وفي طريقهم وهم خارجين بيغضب فيكتور من أنجيلا، وده لأنها كانت لابسة شال أمها اللي ماتت. بعد كده وأثناء الدراسة بتتفق كاترين وأنجيلا على خطة مع زميلتهم ديشانا للخروج للغابة بعد المدرسة، لكن بعد كده ديشانا بتقرر إنها مش هتروح معاهم، وبناء عليه بنشوف البنتين بيتمشوا في الغابة لوحدهم، وكانوا بيحاولوا التواصل مع الأرواح وبيدوروا على إجابات للأسئلة اللي بتدور في راسهم. في الوقت نفسه فيكتور كان في شغله وكان بيقوم بالتصوير، وبعدها ابتدى يشوف صور غريبة زي الطفل اللي بيبكي في الوقت اللي كان فيه البنات بيعملوا طقوس عشان يتواصلوا مع الأرواح، وخصوصا أنجيلا اللي بتحاول التواصل مع روح أمها اللي ماتت. أما فيكتور فكان بيشوف الصور اللي تم تصويرها على مدار اليوم، وفجأة الضوء اللي في مكتبه بيختفي اللحظة، وبيكتشف بعدها إن في واحدة من الصور اتشوهت بشكل غريب. بعد كده ولما بيرجع للبيت بيلاقي إن أنجيلا لسه مرجعتش من عند كاترين صاحبتها، وبيفضل في قلق وبيجرب إنه يتصل بيها عشان يسأل عنها، وبيكتشف إن تليفونها مقفول. وهنا بيتصل بأم كاترين اللي بتقوله إن البنات قرروا إنهم يروحوا لبيت صاحبتهم ديشانا. وبيوصل فيكتور لبيت كاترين وبيروح مع الأم لبيت ديشانا اللي بتقولهم إن البنات كانوا ناويين يروحوا الغابة. وهنا توني أبو كاترين وزوجته ميريندا بيدخلوا الغابة مع فيكتور اللي بيشوف ظل، وبيروح للمكان وبيلاقي واحد من أحذية أنجيلا في المية. وفي نفس الوقت ميريندا وتوني بيكتشفوا وجود شنطة بنتهم، وكان ده دليل مؤكد على إن البنات كانوا فعلا في الغابة. بعد كده بيقرروا الاتصال بالشرطة واللي بتبدأ في عملية البحث عن البنات اللي اختفت. وبيروح فيكتور عشان يزور مكان إقامة مخصص للناس اللي محتاجة مساعدة، وبيتخانق مع واحد وجه إهانة لبنته اللي بيفكر إنها اتخطفت. ولما بيرجع فيكتور للبيت بيلاقي مجموعة من النساء وكانوا بيعملوا طقوس جوه بيته، وبيقول له جاره إنه اتصل بيهم عشان يساعدوه. لكن فيكتور ما كانش مؤمن بالكلام اللي بيحصل، وبيطلب منه إنهم يخرجوا من البيت. تاني يوم كان في واحد بيقول لأبوه إن عندهم حصان مصاب، وبيطلب منه أبوه إنه يجيب له صندوق الإسعافات الطبية. وهنا الولد بيجري في اتجاه الاسطبل، ولما بيدخل للمكان وبيدور على مكان الصندوق بيسمع صوت، ولما بيروح عشان يشوف مصدره بيكتشف وجود كاترين وأنجيلا اللي كانوا مختبئين. بعد كده فيكتور بيروح للمستشفى بعد ما تم نقل كاترين وأنجيلا للعلاج، وبيقابل بنته وضابط الشرطة اللي بيحقق في قضية اختفائها. وكان بيطلب من أنجيلا إنها تقول لأبوها عن الوقت اللي اختفت فيه، وبتقول أنجيلا في البداية إنهم اختفوا لمدة ليلة واحدة. وهنا فيكتور بيستغرب وبيقول لها إنهم اختفوا من 3 أيام مش من يوم واحد. بعد كده أنجيلا بتقول إنهم كانوا بيمشوا في الغابة وفجأة بدأت تمطر لحد ما اكتشفوا مكان عشان يحميهم من المطر، وإن ده كل اللي قادرة تفتكره. ولما بيتم فحصها هي وكاترين بيكتشفوا إن كان فيه التهابات وقرح في رجليهم وخطوش في كل جسمهم، وإن كمان سلوكهم مش طبيعي. وبعد الكشف الطبي وتقييم حالتهم بيقول ضابط الشرطة لأولياء أمورهم إن مفيش أي دليل على تعذيب جسدي أو محاولة اختطاف، وإن أقوال البنات المتطابقة مع نتيجة الفحص الطبي بتأكد إن مفيش أي شيء غير طبيعي أو سبب للقلق. لكن بعد كده ميريندا بتلاحظ إن سلوك بنتها كان غريب، ولما بيرجع فيكتور وأنجيلا لبيتهم بتشرح له البنت إنها هي وكاترين كانوا بيحاولوا إنهم يلعبوا لعبة في الغابة، وكان الغرض منها الاتصال بروح أمها سورين.
وهنا بنشوف فلاش باك بنعرف منه إن أنجيلا وكاترين تم السيطرة عليهم أثناء الطقوس من كيان شيطاني. بعد كده وأثناء كلامها بتشوف أنجيلا الكيان الشيطاني وكان ورا فيكتور وبتطلب منه إنه يسيبها في حالها، وفي نفس الوقت كانت كاترين بتشوف نفس الرؤية لحد ما ميريندا بتظهر وبتسألها كاترين إذا كان ممكن تنام الليلة في حضنها. في الوقت ده فيكتور بيروح عشان يغسل أسنانه، وفجأة بيكون في مشكلة في الإضاءة جوه الحمام وبشكل غريب، وبيلاقي إن أنجيلا بتتصرف على غير طبيعتها وما بتقولش حاجة وبتمشي في صمت، وكان الضوء بيشتغل وبيطفي من تلقاء نفسه. وهنا فيكتور كان بيحاول اكتشاف المشكلة وبيرجع مرة تانية عشان يغسل أسنانه، لكن فجأة بينطفي الضوء عشان يحس بالدهشة، وبنشوف إن أنجيلا الغريبة بتخرج عن صمتها وبتسأله إذا كان قال حاجة. تاني يوم بيروح فيكتور لغرفة أنجيلا بالفطار وكانت لسه نايمة، وبيكتشف إنها عملت حمام في السرير وبيصحيها من النوم وبيطلب منها إنها تروح عشان تغسل نفسها، وبيوصلها للحمام وبيرجع لأوضتها، لكن فجأة بيسمع صوت وبيلاقي إن الباب كان مفتوح وإن المية اللي في البانيو كانت سودة من شدة القذارة بشكل مش طبيعي، وبيشوف ضفر من ضوافر أنجيلا في الحمام وكان مكسور، ولما بيروح عشان يدور عليها بتظهر البنت فجأة وبتهاجم أبوها عشان تضربه وبتقفل الباب. ولما بيتمكن فيكتور من الخروج بيلاقيها وكانت بتعاني من نوبة من نوبات الصرع، وبيقرر إنه ياخدها بسرعة للمستشفى، وهناك كانوا بيحاولوا السيطرة عليها عشان تفقد وعيها باستخدام المهدئات. وبعدها فيكتور بيسأل آن عن حالة بنته وإذا كان مر عليها حالة زي دي قبل كده. وفي الوقت نفسه ميريندا وتوني بياخدوا كاترين وأخواتها الصغيرين للكنيسة، وفي الوقت اللي كان فيه القس بيشكر الرب على عودة كاترين بنشوف البنت وهي تعبانة ومرهقة جدا. وبعد وقت بسيط بتخرج كاترين من الكنيسة، ولما توني بيلاقيها بيكتشف إنها دمرت المخزن. وفي الوقت نفسه بينتهي الناس من صلاتهم في الكنيسة وبيتفاجئوا بكاترين اللي بترجع وكان الدم بيغطيها، وبيحسوا كلهم بالدهشة من شكلها، وبنشوف إنها بتمشي في اتجاه القس وهي بتصرخ بشكل مستمر الجسد والدم، لحد ما الأب والأم بيظهروا وبيحاولوا السيطرة عليها. ولما بيروحوا المستشفى وبيكتشفوا إن فيكتور هناك مع بنته، بتقول ميريندا إن أكيد البنتين عملوا حاجة مش كويسة وهم في الغابة، وإنها سبب في كل الشر اللي بيحصل دلوقتي، وإن في كيان شرير سيطر عليهم. وبتقول لهم كمان إن يسوع بعد ما مات قرر مواجهة شياطين الجحيم عشان يقضي عليهم، وإنه رجع بعد 3 أيام، وإن بناتهم رجعوا مرة تانية فعلا بعد 3 أيام. لكن فيكتور بيرفض مناقشتها لأنه مش بيصدق كلامها. أما آن فبتروح لأنجيلا في أوضتها عشان تطمن على حالتها، وفجأة أنجيلا بتتكلم عن ماضيها وبتذكر اسم طفل، وبنشوف إن آن بتتضايق جدا، وبعدها بنشوف إن أنجيلا ابتدت تنزف بغزارة، وبيزيد القلق والتوتر في أوضتها. وبعد تكرار الحوادث الغريبة المرتبطة بأنجيلا بيتم نقلها المستشفى نفسي عشان سلوكها الغريب. بعد كده آن بتروح لزيارة فيكتور وبتحاول تديله كتاب عشان يوصل لإجابة على كل أسئلته، لكن فيكتور اللي مش بيصدق في الحاجات اللي بالشكل ده بيقول لها إن دي مجرد أوهام أو خرافة ومفيش أي دليل على وجودها. وهنا آن بتقوله إنها كانت بتستعد عشان تكون راهبة، وإنها كانت حامل وقررت تجهض نفسها، وإن تم منحها اسم ماري، وإن كل المعلومات دي ما كانش فيه أي شخص يعرفها، وعلى الرغم من كده أنجيلا عرفتها. وهنا فيكتور بيقرر إنه يقرأ الكتاب واللي وثقت فيه كريس ماكنيل تجربتها مع بنتها ريجان اللي كانت مصابة بمس شيطاني. وفي الوقت اللي بتروح فيه آن للأب مادوكس وبتقوله إن في حد محتاج مساعدته، بيروح فيكتور عشان يزور كريس واللي كانت عايشة لوحدها في بيتها، واللي بتقوله إن تم منعها من حضور جلسة طرد الأرواح الشريرة لبنتها، وإنها عرفت النتيجة بعد كده. وبتقوله كمان إنها كرست حياتها لدراسة الأساليب المختلفة لطرد الأرواح الشريرة في كل الأديان، وإنها كمان كانت عاوزة الناس تفهم إن حتى الحوادث اللي بتبقى مؤلمة جدا بالنسبة لهم ممكن نسيانها. وبتقوله كمان إن بعد ما نزل كتابها نجح بشكل كبير، وإن بنتها ما كانتش مبسوطة بسبب الكتاب وإنها قطعت علاقتها معها. ولما بتخلص كلامها بنشوف فيكتور وكان بيعرض عليها صورة لبنته وبيعبر عن رغبته في إنها تساعدها، وبيسألها كمان لو مستعدة تساعده زي ما ساعدت بنتها ريجان. وبنشوف إن كريس بتوافق وبتروح مع فيكتور للمستشفى عشان تشوف أنجيلا،
وكان الأب مادوكس في الوقت ده موجود في المكان. ولما بيوصل فيكتور بيكتشف إن بنته استخبت تحت السرير، وبنشوف إن كريس بتقول لها إنها عارفة هي مين، وكانت كريس معتقدة إنها نفس الروح الشريرة اللي استحوذت على بنتها. وفجأة أنجيلا بتروح للشباك وبتقول لها إن ريجان في انتظارها في الجحيم. بعد كده بيقرروا زيارة كاترين في بيتها، وبيتكلم فيكتور مع توني وبيقوله إن كريس موجودة عشان تساعد بناتهم، وبيلاحظ هنا إن توني كان بيتصرف بغرابة. بعد كده كريس بتدخل لأوضة كاترين اللي كانت تحت سيطرة الروح الشريرة، وبتحاول كريس التواصل معاها وبتقول لها إنهم اتقابلوا قبل كده. وبيتكلم الشيطان من خلال كاترين وبيسألها لو بتدور لسه على ريجان، وإنه مستعد يساعدها ويقول لها عن مكانها. وهنا بنشوف إن كريس كانت مصرة وبتقوله إنها مش عايزة أي شيء منه، وإنها هنا عشان تنقذ البنت. وفجأة بتصرخ كاترين بكل قوتها وبتقع على السرير وهي بتعاني من الألم الشديد. وبتحاول كريس إنها تطرد الكيان الشيطاني وتخلصها منه عشان تستعيد السيطرة على روحها. وبعد فترة بيتظاهر الكيان بإنه خرج من جسمها، وهنا كريس بتساعدها عشان تقوم وتقعد على السرير، لكن البنت المجنونة بتتحرك فجأة وبتمسك بالصليب وبتهاجم كريس عشان تضربها في عينيها، وبتفقدها الرؤية، أو بمعنى أدق بتتسبب في عماها. وبعد ما تم نقلها للمستشفى بيحاول الأب مادوكس الحصول على موافقة الكنيسة لعمل جلسة لطرد الكيان الشيطاني، وبيقول لهم إنه لما لمس البنت عرف إن في روح شريرة جواها، وإن الكنيسة لازم تتحرك بسرعة لإنقاذها من سيطرة الكيان الشيطاني. أما فيكتور فبيزور كريس وبيقدم اعتذاره على اللي حصل معاها، وبتقوله كريس إن الشيطان كان بيحاول يقنعها بإن ريجان ماتت بس هي مش مصدقة، وبتأكد له كمان إن اللي حصل من سنين ملوش ذنب فيه، وبتقوله إن قوتهم في وحدتهم وإنهم لو اتحدوا ممكن ينجحوا في إنقاذ البنتين. تاني يوم بيروح فيكتور وبيزور قبر سورين وبيقابل الدكتورة بيهيبي اللي بتمارس الهودو وبيطلب مساعدتها. بعد كده بالليل بياخدوا البنتين لبيت فيكتور في وجود بيهيبي وآن والأب دون ريفانز والأب مادوكس ومريندا وبوبي، واللي كانوا مجتمعين عشان يقوموا بالطقوس. لكن الأب مادوكس بيبلغ آن إن الكنيسة رفضت السماح بإجراء عملية طرد الأرواح الشريرة بسبب خطورتها. بعد كده بيروحوا كلهم للغرفة اللي ربطوا فيها كاترين وأنجيلا، وبيلاحظوا إن في انسجام واضح في نبضات قلوبهم وكأنه قلب واحد، وبيقرروا إنهم يقوموا بالمحاولة بنفسهم. وبتسلمهم بيهيبي تميمة لحمايتهم، وبتنصحهم إنهم يفضلوا بعيد عن البنات وإنهم ما يحاولوش يلمسوهم أثناء الطقوس. وبتبدأ آن الطقوس في الوقت اللي بتبتسم فيه أنجيلا لفيكتور بشكل شرير، وبعد شوية بتبص الآن عشان تتف في وشها وبتهدد الكل بإنهم هيموتوا الليلة دي، وكأن الشيطان بيكثف محاولاته في التأثير على عقولهم وبيسبب فوضى ورعب في نفوسهم على الرغم من استمرارهم في ترديد الصلوات. لكن الشيطان بيظهر وكأنه مش مهتم وبيكمل في تعذيب البنتين، وكان الوضع متدهور جدا، وكان تأثير الطقوس بسيط على الكيان الشرير. وبعدها بيهيبي بتبدأ في استخدام المياه المقدسة على كاترين وأنجيلا، وفي أثناء ده بيخرج شيء غريب من بق كاترين وبتقع في الأرض. بعد كده البنتين بيتلووا بشكل عنيف وبيخرج دخان من بق أنجيلا، وهنا بيهيبي بتكمل في الطقوس وبتنفخ في النار بحاجة من بقها، وبيتسبب ده في سحابة من الدخان بتنتشر في المكان وبتحجب الدخان الشيطاني وكأنها بلعته لحد ما اختفى تماما. وهنا بيهيبي بتطلب من فيكتور إنه ياخد الإناء اللي كان فيه النار ويرميه بعيد في اتجاه الشرق. ولما فيكتور بيخرج برا البيت بيلاحظ إن الأب مادوكس كان قاعد في عربيته وبيقوم بالصلاة، وبيقرب منه عشان يقوله في غضب إنهم جاهزين دلوقتي لمواجهة الشر. ولما بيرجع فيكتور للبيت بيتكلم الكيان الشيطاني من خلال أنجيلا وبيقوله إنه لما كان قدامه الفرصة اختار إنه ينقذ سورين بدل أنجيلا. وبنشوف إن أنجيلا بتصرخ بصوتها الحقيقي في وش أبوها بسبب قراره. بعد كده الشيطان بيعرض على أهل البنتين اختيار صعب ومرعب في نفس الوقت، وبيطلب منهم يقرروا مين من البنتين هتعيش ومين هيتم التضحية بيها عشان تموت. وبيقول لهم لو رفضوا انهم ياخدوا القرار هتكون النتيجة التضحية بحياة البنتين. في الوقت ده بيظهر الأب مادوكس اللي رجع في كلامه بعد رفض الكنيسة الاشتراك في جلسة طرد الأرواح الشريرة،
اللي رجع في كلامه بعد رفض الكنيسة الاشتراك في جلسة طرد الأرواح الشريرة، وبيتجاهل قرارها عشان يبدأ في إقامة الطقوس بنفسه. وبعد فترة ابتدى كل الموجودين يفكروا إنهم نجحوا أخيرا، لكن بعد كده الشيطان بيتحكم في البنتين وبيتمكن من لف راس الأب مادوكس 180 درجة عكس اتجاهها عشان يقع ويموت. وهنا فيكتور بيحاول إنه يكلم أنجيلا وكان حاسس باليأس، وبيعتذر عن قراراته اللي كانت في الماضي. وبعدها بيستخدم شالسورين عشان يتواصل مع بنته، وبنشوف إن الشاشة اللي بتعرض نبضات قلب بنته بتتغير. وفي الوقت اللي بتعبر فيه كاترين عن خوفها من الموت بيتكلم أبوها وبيقول إنه اختار إنقاذها. وفجأة بيحصل خلل في الإضاءة وبتتحرك أنجيلا من مكانها وبتتحرر من الجاذبية الأرضية عشان تطير في الهواء. وفي اللحظة اللي بعد كده بيمر كل الموجودين بمشاهد مزعجة ومخيفة، وبتخرج مادة صفرة من بق أنجيلا اللي بعد كده بتقع في الأرض وبترجع للحياة اللحظة قبل ما تفقد وعيها مرة تانية. وبتظهر روحها في نفس المكان المشؤوم في الغابة، وبعدها الكيان الشيطاني بيسحب روح كاترين بعد ما اختار إنها تموت. وبتفوق أنجيلا على صوت ميريندا وتوني وكانوا بيبكوا عند جثة بنتهم. وبعد فترة بترجع أنجيلا لحياتها الطبيعية وبتتحسن علاقتها بفيكتور. أما ميريندا وتوني فكانوا في حالة حداد على بنتهم اللي ماتت. بعد كده فيكتور بيزور قبر سورين وبتتقدم آن ببيان للشرطة في الوقت اللي بتعرف فيه كريس إن في شخص قرر زيارتها في المستشفى، وبنكتشف إنها ريجان اللي قررت الرجوع ومقابلة أمها. وهنا بينتهي الفيلم. كان معاكم الملخصات محمد إبراهيم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سلام.